يا ابويا، عندك العافية يا ابويا، سلامتك يا ابويا. خالي، خالي، بس لا مات بعد، خلي من بالمشاهد. ابو جاسم، ليش تفاول؟ مو انا، الحكم حسب فاول. سبحان الله، سبحان الله، نفس نومة عبد الحليم حافظ من راد يموت، بس الموتة تختلف، كأنها موتة صباح احمد. صباح احمد منو؟ والله ما ادري، قطعة قريتها برا. سلامتك خالي، سلامتك، ايش بيك؟ بيه الحصوة الملك ردت علي. لا خالي، ليش رجعتها؟ كان طلقتها وارتاحت. شنو محمد؟ هي امي وطلقها، جاي اقول لك الحصوه ردت علي. وليش رجعت عليك؟ طلبك فلوس؟ سلامتك خالي، سلامتك. انا كنت مسافر وهسه من جيت قالوا لي مريض، وقلت لازم ازورك وما اجي وايدي خالية. خالينا ورخيصه، اخلا وسخلا. الحمد لله على السلامة خالي، وما عندك الا العافية. هاي شنو هاي؟ شنو هاي؟ نعال؟ فرده الصبح، فرده بالليل. محمد، ابوي طالع من المستشفى مو من الحمام. ادري يا ابن خالي العزيز، ادري لو ما انت عزيز وخالي عزيز ما اجي واجيب لكم هاي الهدية الثمينة. ثمينة ضعيفة، ادري انت منك جاي غير تجيب لي وياك فواكه، تجيب لي كباب، نفر تكة، خمون عال. اقول لك خالته، شنو جاي تخشش عليه؟ ايش عندك بالكلى؟ حصوه لو نكتة؟ خالي، هذا النعال شوفه، جايبينه من البرتغال. لا تقول نعال رونالدو الشخصي. شو القضية؟ بودي جارد هو نعال خالي، هذا نعال طبي قيمته 27 دولار امريكي. هلو. ادري برتغالي، امريكي، لو كولومبي. قوم سوي كمادات الوالد، شو مر على تصفيات امريكا الجنوبية. ادري محمد، 27 دولار هو نعال لو كان غير شيء وصار نعال. ايفون وشالوا كاميرته، بابا هذا مواصفات. ايش قد ذاكرتي؟ 64 صبع، ويعطون هديه ويا چاز، چاز بس شنو الچاز؟ خذته خالتي مضيعة چازها. وبعد بي شغله كلش حلوة، هذا اي واحد مريض بس تكتله فيه يطيب، طبي هذا. اي والله ابو جاسم، انا هنا شوي عندي هاي مفاصلي، رحمه الوالدين. لا، هاي ما يفيدها نعال، حط لها جريز. وبعد اكو شغله، شنو هذا؟ من كيفه يروح يترس غاز ويجيب اندومي. نفرض انا لابسه وانا ما احب الاندومي. يجيب لك شعرية. محمد، هاي سالفة ما تدخل العقل. هي صح ما تدخل العقل، بس دخلت البرلمان. العراق استورد نعل بقيمة 900 مليون دينار عراقي، خدمة للحافي العام، إيه، للصالح العام. محمد، معقولة؟ يعني برميل النفط 25 دولار والنعال 27 دولار، يعني نجملهن دولارين ونشتري نعال؟ يا بلاش. لسب النفط والصفقات ونعال. ونعال. وعيل على الوقت لو ظلم. ونعال. ونعال، الدواء بمليون ما حد جاب. ونعال. مو مليون، سعره ب 900. ايش قد قياس؟ 42.